الزملاء الأعزاء، السيدات والسادة، رجعنا لكم عشان نكمل المجموعة اللي خاصة بمسألة فن المرافعة والترافع أمام المحاكم الجنائية. وزي ما احنا متعودنا من اللقاء السابق، احنا هنبدأ بأسئلة الزملاء المحامين. واحنا في الحقيقة بنختار منها بعض الأسئلة، يعني على أساس إن ما يكونش وقت الحلقة طويل، وأنا عارف الناس بتزهق بسرعة. في سؤال جه من زميل محامي، خليني أقراه زي ما هو وصل بالنص. أستاذ المحترم، لا يكفي أن تكون المرافعة بتلك الدقة والمعرفة والحمولة المعرفية القانونية وأمامك المتلقي دون المستوى من الاستيعاب، فما جودة المرافعة، فلا بد من مساهمة المرافعة والمتلقي لنرقى بها ونحقق أهدافها. طبعا هو يعني بيسأل في مسألة إن هناك بعض القضاة في محاكم الجنايات أو بعض محاكم الجنايات المشكلة أو بعض محاكم الجنح ما بتستقبلش المرافعة بالقدر المطلوب بالنسبة ليها. وفي الحقيقة يعني هذا السؤال إن إحنا اشتغلنا على هذا الأساس لا هنهتم بشغلنا، ولا إحنا خلينا في نطاق عملنا المتلقي أيا كان وضعه وأيا كان اهتمامه وأيا كان استيعابه. هذه مسألة خارج مهنتنا ولا تشغلنا ولا ان احنا نتأثر بيها. احنا نكمل عملنا على اكمل وجه وبكل دقة وبكل احترافية. فعاوز اقول للزميل ان المسألة يعني خارج نطاقنا. خلينا انت تنشغل فقط بالمسائل التي تخصك كمحامي، اما المنصة اذا كانت تهتم او لا تهتم. وفي الحقيقة اغلبية السادة القضاة المبجلين المحترمين اللي احنا بنمثل امامهم امام محاكم الجنايات تحديدا ناس على علم وعلى خلق، يعني بشكل راقي اكتر من اي حد يتصور. وخصوصا يعني مجموعة كبيرة من أساتذتنا القضاء الذين يعتلون منصة القضاء في بعض أحوال كثيرة لا نخفي ذلك بنتعلم منهم وبيوجهونا في التوجيه الإيجابي في نحو المسائل التي لابد من التركيز عليها أثناء تقديم دفاعها. سؤال تاني جاء من أستاذة محامية بالنقد، وحقيقة سؤال وجيه، يعني بتقول إذا لم يسمح بالمرافعة الشفوية، هل من الممكن أن يتم نقض الحكم لهذا السبب؟ فعلا من الممكن أن يتم في طبعا بعض المحاكم بعض الدوائر الجنائية يعني بتبقى محتاجة تخلص بسرعة الجلسة، فبتكتفي فقط بالمذكرات المكتوبة. ولكن إذا أثبت المحامي اللي حاضر بأنه يرغب في تقديم مرافعته شفوية وهو جاهز للمرافعة ومنعته المحكمة من ذلك وتم إثبات ذلك في محضر الجلسة، نعم يعد ذلك إخلالا بحق الدفاع، وهو من الأسباب التي على أساسها يتم نقض الحكم وإعادته إلى محكمة الاستئناف مرة أخرى. هنكتفي بالسؤالين دول، وفي بعض الأسئلة اللي هي بتبقى مكررة أنا شخصيا بأجاوب عليها للزملاء على التعليقات اللي بتجيلهم. اليوم أنا لبست الروب الخاص بينا، حلتنا الأساسية اللي احنا بنتباهى بيها بكل مكان، روب المحاماة،
وعلى أساس أن اليوم سنبدأ محامي هيقف وهيمثل وهيبدأ موافعته أمام المحكمة. لابد أن تبدأ موافعتك بكل هدوء، لابد أن تبدأ بصوت مسموع، لا يكن عاليا جدا ولا يكن منخفضا لا تستطيع المنصة سماعه. ابدأ هادئا، ابدأ في سرد متصل ومنطقي لوقائع الدعوة التي سيتم الدفاع فيها، وكن أمينا حينما تسرد وقائع الدعوة. لا تسرد وقائع الدعوة في الجزء الذي يخص موكلك وتترك الجزء الآخر الذي يعتبر ضد موكلك، عشان يكون عندك مصداقية والمحكمة تستطيع أن تتقبل ذلك، لأنها درست ملف الدعوة دراسة كاملة. بعد ذلك خطوة خطوة تدلف إلى الدفاع، ولا بد أن يكون صوتك عاليا جهورا حينما تكون الأدلة التي تفندها أمام المحكمة أدلة ساقطها النيابة العامة إلى محكمة الجنايات بأدلة ضعيفة مهلهلة لا ترقى ولا تصلح أن تكون سند للاتهام. حينما تأتي إلى الدفع القوي اللي انت بتحس بيه ان فعلا هذا الدفع من الممكن ان يكون المدخل لبراءة موكلك، اجعل صوتك عاليا بألفاظ واضحة. يعني ايه واضحة؟ يعني ما تاكلش الكلام، ما تدخلش مصطلح على مصطلح. لابد ان تسمعك المحكمة. مش احنا بنقول دفع يقرع سمع المحكمة؟ لابد ان يكون في موافعتك ما هو يفيد ذلك. ممكن المحكمة تيجي تقول لك يا أستاذ لو سمحت وقفك كده، تقول لك أنا عاوزك تتكلم. نفرض مثلا بأن القضية التي تقوم بالدفاع فيها هي قضية شروع في قتل. تيجي تقول لك يا أستاذ أنا عاوزك تكلمني في الأعمال التحضيرية والبدء في التنفيذ مثلا، يعني لأني شتان ما بين إن موكلك يكون بدأ في تنفيذ جريمته أو يكون قد مارس فقط بعض الأعمال التحضيرية دون أن يبدأ في التنفيذ أو يشرع في التنفيذ. مثلا في قضية خاصة باغتصاب، عاوز يجي يقول لك يا أستاذ ممكن تعلق لي على التقرير الطبي الشرعي اللي جه في القضية؟ لابد هنا أن تفهم وتستوعب في لحظة. المحامي المترافع بيلقط في لحظة، في أقل من منت يجي يقول لك كلمني في التقرير الطبي. يبقى أنت تفهم هنا بأن المحكمة قد اطلعت على أوراق الدعوة وإن في شيء في التقرير الطبي هي عايزة تستدعه منك. فما تبقاش أنت حافظ موافعة معينة وعاوز تروح تدلقها قدام المحكمة وتمشي. لا، كون مستوعب لكافة مناحي دعوتك بكافة أقسام موافعتك، ثم كن جاهزا لأي سؤال أو أي استيضاح من الممكن أن يتم من المحكمة وتكون في الحال تجاوب عليه.
اوعى تتلاشى سؤال او توجيه من المحكمة في نقطة معينة خاصة في القضية وتتكلم في شيء تاني. هتفهم المحكمة على طول انك انت حافظ، انت مش فاهم الموضوع. انت عندك او مرتب نقاط معينة عاوز تيجي تقولها قدام المحكمة وتمشي. لا، دي لا تحسب ليك مطلقا، وهتبينك قدام المحكمة بانك انت محامي مش متمكن. نفترض جدلا في قضية كبيرة من قضايا المخدرات وجي قال لك يا استاذ لو سمحت ممكن تكلمني في اذن النيابة العامة. ما تقعدش انت بقى تتكلم في واقعية الواقعة او هذه الواقعة منطقية او غير منطقية، او في بطلان في الاعتراف، او في الوزن بتاع المخدر المضبوط غير الوزن اللي تم في المعمل الجنائي. هو رئيس المحكمة بيوجهك لنقطة معينة هو اللي عاوزها، هو اللي شايفها اللي فيها مخرج في هذه الدعوة اتكلم فيها. ثم لابد أن تكون موافقتك شاملة على بعض الأسئلة الاستفهامية والأسئلة سؤال استنكاري. يعني لما اجي مثلا بتكلم انا في قضية مخدرات والاقي مثلا الاذن طالع الساعة 5:30 وتم القبض على المتهم 6:15، يعني مسألة في ظل هذا الزحمة في المرور المسائل دي كلها لا يمكن ان في خلال 10 دقائق راحوا البيت وقبضوا عليه وفتشوه ووصلوه لغاية محبسه. مسألة مش منطقية. فلابد ان كنت تكون حاطط سبوت ضوء تنور بيه نقاط الضعف في الاوجاع للمحكمة. هي دي شغلتك كمحامي. ثم توضح للمحكمة بان احنا كمدافعين عن هذا المتهم اللي واقف في القفص واللي قاعد في خلف هذه الجدران، احنا لا كنا موجودين معاه، ولا النيابة العامة اللي حققت القضية كانت موجودة معاه، ولا المحكمة الموقرة اللي هتفصل في هذه القضية بالبراءة او الإدانة كانت موجودة معاه. نحن نسير وفق منطق محدد، وهو منطق الأوجاع الماثلة أمام عدالة المحكمة. الأوجاع دي منطقية وتتفق مع المنطق والعقل، تستطيع أن تدلف بالإدانة. هذه الأوراق تتناقض مع المنطق ومع العقل ومع بديهيات الأمور ومع الثابت في قانون الإجراءات الجزائية ومع الثابت في قانون العقوبات، يبقى لا بد من الحكم ببراءة المتهم في الحال. يبقى احنا دلوقتي وصلنا ان احنا واقفين بنترافع امام المحكمة الموقرة ببداية مرافعة. نبدأ ثم ندخل في سياق الموضوع ثم نختم بخاتمة تتذكرها دائما المحكمة. تعلم في دماغ المحكمة، توضح ان مدى التهافت على الاتهام موكلنا، توضح مدى كانت هذه الأدلة عاجزة ضعيفة رديئة لا تصلح ولا تقوى أن تكون مبرر لحبس المتهم كل هذا الوقت في الحبس الاحتياطي. هنكمل في الحلقات اللي جاية عن ما هو بعد المرافعة أمام محكمة الجنايات، إيه اللي هيتم من جانبنا تاني ومدى وبعد الحكم، ثم نصل إلى محكمة الاستئناف وما هيتم في محكمة الاستئناف. شكرا جزيلا، هشوفكم إن شاء الله على خير، وتواصلوا في طرح الأسئلة والتعليقات. مع السلامة.